يوم تخرجي من المرحلة الابتدائية هي فرحة عمري الأولى، منها تتسع أمامي طرق الكفاح والطموح، ثم الوصول لهدف أحقق فيه أمنياتي. تخرج الدفعة الثامنة من مدرسة ابتدائية الأبناء بالحرس الملكي، تقودها الأستاذة مشاعل بنت عبد الله الحربي. بحمد الله تخرجنا، بفضل الله توفقنا، نجحنا اليوم وهدينا، وطن غالي كل فرحتنا، باركوا هنوا في تخرجنا، أسعدنا. والآن مع أسماء الخريجات: ليان سعد العمري، بيان فهد العوشن، ابتهال فواز العتيبي، ألين سعد العمري، مي عبد الله صغير، غلا غيثان الشمراني، لين حسن العمري، شوق عبد الله القحطاني، لما عبد الله المرحبي، أريام سلمان الزهراني، شوق محمد الدبيان، شادن فهد العيد، غلا محمد الشهري، فرح محمد الشهري، أسماء عبد الله العيد، وجد جهاد الهديب، يارا عبد الله العمري، داليا مشبب الأسمري، وجدان يحيى مسودي، ربا محسن البقمي، دانا تركي السنيد، ياسمين عبد العزيز الحديثي، مشاعل زايد العتيبي، غيداء حمود العتيبي، وتين بندر الرشود، دينا عبد الله العمري، لما إبراهيم العطني، حور سعود العتيبي، ريما إبراهيم العطني، ليان محمد السبيعي، سارة زياد القبلان، وسن محمد القرني، جوري بدر المطيري، ليلى فيصل الشهراني. بفضل الله توفقنا، نجحنا اليوم وهدينا، وطن غالي كل فرحتنا، باركوا هنوا في تخرجنا، ربي أسعدنا، باركوا هنوا والفرح زاد في تخرجنا.